السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زواج النبي صلى الله عليه وسلم من السيدة خديجة بنت خويلد. بصوا يا جماعة، مهما سمعتوا من قصص الحب اللي في الدنيا مفيش قصة أجمل ولا أطهر ولا أشرف ولا أرق من قصة حب النبي صلى الله عليه وسلم لخديجة بنت خويلد. يلا بينا نصلي على نبينا. النهارده النبي صلى الله عليه وسلم تحديدا عنده 25 سنة في ريعان شبابه، أجمل مخلوق خلق ربنا سبحانه وتعالى. بدأ النبي يشتغل في التجارة بعد تعليم عم أبو طالب ليه، وبدأ سمعته تنتشر في قريش، وبدأ القريش كلها تتكلم على محمد وأخلاق محمد ومهارة محمد في التجارة وأمانته وصدقه ووفائه، لحد ما لقب بينهم بالصادق الأمين. السيدة خديجة عايشة أصبح عندها 40 سنة، وكانت جميلة جدا وغنية جدا، وكانت أرملة، وورثت زوجها أبي هالة وكان غني جدا، وعيلتها اصلا كانت غنيه، وهي كانت بتعمل حاجه اسمها المضاربه، يعني تجيب تاجر تاجره في مقابل انه ياخد التجاره بتاعتها ويروح يبيع ويشتري ويجي لها بعد كده بالربح. بدات اخبار النبي صلى الله عليه وسلم تنتشر لغايه ما وصلت لخديجه بنت خويلد، فبدا يدخل في قلب خديجه شيء من الحب الى رسول الله، لدرجه انها فكرت وقالت للغلام اللي بيشتغل معاها واسمه ميسره، وسالته ماذا سمعت عن محمد، فقال لها انه صادق وامين ووفي وماهر في التجاره، وقال كل صفاته صلى الله عليه وسلم اللي قريش كانت بتقول عليها. فقالت يا ميسرة اذهب إليه واسأل محمد هل يقبل أن يضارب أموالي في التجارة. وفعلا ميسرة راح للنبي وقال له يا محمد تسألك خديجة بنت خويلد أن تتاجر في أموالها فهل تقبل؟ فوافق النبي صلى الله عليه وسلم وما رفضش أنه يشتغل مع امرأة. فالسيدة خديجة جابت ميسرة وقالت له يا ميسرة أنا هبعت محمد في تجارة لحدود الشام بمبلغ صغير، ولو فعلا طلع صادق وأمين هنكمل معاه. وقالت انا عايزاك يا ميسرة تبقى عينيك على محمد وترجع تقول لي ايه اللي حصل وعمل ايه في الفلوس واشتغل ازاي. وفعلا سافر ميسرة مع محمد صلى الله عليه وسلم وخلصوا التجارة بتاعتهم، ورجع ميسرة ولقى السيدة خديجة واقفة له على الباب، فقالت ما فعل محمد يا ميسرة؟ ميسرة رد عليها بجملة واحدة بس، قال يا سيدتي لم أرى في حياتي مثل هذا قط، كان يفعل كذا وكذا، وقعد يحكي لها على أمانة محمد وعلى صدق محمد وعلى أخلاق محمد وعلى عفته عليه الصلاة والسلام. فبدأ يقع في قلب السيدة خديجة حب أكتر لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي يوم دخلت عليها واحدة صاحبتها اسمها نفيسة بنت المنبه، وسألت السيدة خديجة عن أخبارها، فبتقول نفيسة فلم تتكلم السيدة خديجة إلا على محمد، ولم تنطق بكلمة واحدة غير محمد. قعدت تحكي لنفيسة عليه، محمد راح ورجع وعمل وودى، وده أمين قوي وإنسان محترم قوي. فنفيسة قالت لها أوليس غير محمد؟ هو ما فيش كلام غير عن محمد وأخباره. وبعد ما نفيسة لقت السيدة خديجة مشغولة بمحمد صلى الله عليه وسلم، فقدرت نفيسة مشاعر صاحبتها الجميلة قوي وقالت لها يا خديجة تحب اكلمه لك؟ ردت خديجة وقالت في ايه؟ قالت لها في الزواج. فردت خديجة من مين؟ قالت لها منك. فخديجة قالت ايوه كلميه. وراحت نفيسة للنبي صلى الله عليه وسلم وقالت له يا محمد مش بتفكر في الزواج؟ فسكت النبي صلى الله عليه وسلم وتردد شوية. قالت له طيب وليه ما تتجوز؟ قال ومين تفكر تتجوزني وانا لسه في بداية حياتي؟ فقالت خديجة. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال لها وهي ترضى؟ فقالت نفيسة طيب هكلمها لك واشوف. اتصرفت نفيسة بذكاء شوية من غير ما تسبب احراج للسيدة خديجة رضي الله عنها، وبسرعة تجري نفيسة وهي طايرة من الفرحة لحد ما وصلت للسيدة خديجة وقالت لها ابشري يا خديجة قبل محمد، قبل محمد. ففرحت خديجة حتى بكت. وغابت نفيسة يومين كأن يعني السيدة خديجة محتاجة وقت تفكر. وعدى اليومين وراحت نفيسة لحبيبنا النبي وقالت بفرح يا محمد قبلت خديجة، قبلت خديجة. ولما قلت الخديجة عليك قالت وهل مثل محمد من أحد؟ يعني هو فيه في الدنيا زي محمد؟ فرح النبي صلى الله عليه وسلم قوي وتم الزواج، وكان بيحبها لدرجة ان النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاته كان لما يجي يتكلم عن خديجة كان يقول إني رزقت حبها. نكمل مع بعض في الحلقة اللي جاية مواقف كتيرة بين سيدة خديجة وسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. وبهنا تنتهي حلقتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.